السلام عليكم خاوتي في قناة سيمو دي زد فوت. كما العادة نجو نهضروا على أخبار محترفين الجزائريين والمنتخب الوطني والفوز تاع اليوم ضد أوغندا 2-0. بصح الحاجة اللي شفتها اليوم بالك الناس ما شافوهاش، محرز بعد المباريات يغضب على بن رحمة وعندها الحق، خاطرش بن رحمة بالك شفتو في 3 لقطات ولا 4 لقطات يدي البولا كاع، يدي كورة يديها كاع معلل، ومن بعد باش يدير assist يشوف محرز يعيط له ولا عوار كان وحده لا ولا مي ولا عقله ما مركزش في المنتخب الوطني، وباش يدي بلاصته بن رحمة يلقى يأكد ما يديش بلاصته هي هاك، بغا يديها لبلايلي ولا يديها للاعب آخر، خاطش كاين كسموه تاني قادر يلعب في côté تاع بلايلي. كسموه لي مركز زوج عمورة تاني لاعب، فارس شعيبي يقد يلعب في مكان بلايلي. واللقطة اللي دارها بعد المباريات اللي وروها لنا محرز قاعد يغاضب على بن رحمة ويقول له كان سير يقول له انك تدخل وتمشي عندك وتحطها كيما محرز يدخل طاوه passe direct حطها assist مركا عمورة هدف تاني. هذه هي خاوتي، ماشي كل خطرة تجو تقولوا بلماضي راح حاقر بن رحمة، بلماضي ما وطفهش في مكانه. لا خاوتي، اليوم لعب في بلاصته صح، لعب 20 دقيقة وهذا يعطيه match contre تونس كاع الماتش باش يدخله contre تونس. بصح بن رحمة باش يدي بلاصته خاوتي ما يديهاش بالساهل، يلقى يمد، يلقى يمد assist، يلقى ماشي تديها وبعد كي يكون عندك assist ما ديرهش، وكي يلقلك تيري في الجول ما تيريش. يلقى عليه يركز مع المنتخب الوطني ويركز على التمريرات الحاسمة ولا الأهداف، ما يلقش يماركي بصح يلقى وما يشارك يمد assist. واللقطة اليوم تاع محرز اللي زقى عليه باينة باللي محرز ما راش باغي عليه، راه يقول له باش تضمن بلاصتك في المنتخب الوطني يليق تحط كراعك في الأرض، تمد، ماشي تدخل تقردها وتلعب على ال dribble تتريبلي، لا راك تلعب على التمريرات الحاسمة ولا تسجل أهداف. هذه هي خاوتي، باش بعد ما نقولوش بلماضي راه ظالم بن رحمة، ظالمه ولا حقره، لا نهضرونيش يعني يعطيك la chance إلا تديها تحارب عليها هذيك la chance. بلايلي ما راهش هنا وقادر بلايلي ما يكونش، بصح كاين لاعبين واحد اخرين يدوها لك، كاين فارس شعيبي، كاين هذاك بلال تاع نيس قادر يرجع. أما يلقى بن رحمة كيما صقع عليه محرز اليوم يلقى يسمع المحرز شا قال له. هذه هي خوتي، والسلام عليكم. هذا ما بغيتش نهضر على تحليل المباراة، ربحوا 2-1، مباراة باينة يربحوا فيها، كانوا فيها شي صوالح، ملاح مشي ملاح، كانوا بعض اللقطات، ضيعوهم، surtout تاع التوالا هذوك تاع بن رحمة قاعد يدخل ويديها مع تيرا في الجول، تيرا عيانة ولا مد passe ما وصلوش للمحرز، مد passe وحدة وصلت لسليماني، بصح les passes 3 ما قدش يوصلهم المحرز. السلام عليكم خاوتي، مباراة تونس نهضروا تحليل تاع بصح.